السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس رفيق محمد الحاجي. طبعا اليوم حبيت نشارك معكم ونوريكم جهاز جديد. هذا جهاز طبعا محاكاة لعملية التنفس. يعني ممكن تستعمل هذا الجهاز في حالة الطوارئ أو في حالة نقص الأجهزة الحديثة. هي أولا مانيش عارف إذا كان الدكاترة ممكن يقدروا يأكدون هل هذا الجهاز ممكن يكون عملي، يعني هو مجرد ممكن نعتبره مشروع تخرجي صغير. عموما خلينا نعطيكم فكرة بسيطة. المحرك طبعا متكون من قبل كل شيء اللي هو المحرك اللي هو دي سي موتور، اللي هذا ممكن تلقوه في أي سيارة، ممكن تلقوه في المحرك اللي يرفع في الروشن أو ينزل في الروشن، أو ممكن حتى تقريبا بتاع المساحات سواء الخلفية ولا الأمامية. وضروري تكون عندنا اليونت هذه، لأن أحيانا أنت التصميم متاعك ممكن ما يكونش موافق، أو عدد الدبدبات متاع التنفس ما تكونش موافقة للتنفس الطبيعي أو المعدل الطبيعي، فتحتاج إلى سبيد كنترول. هذا الجهاز طبعا يتحكم في سرعة التنفس أو تردد التنفس. بالنسبة لي الجهاز بإذن الله تو ننشر ونرفق رسومات مع الفيديو، تلقوها تحت يعني في الديسكريبشن متاع الفيديو، حتكون بصيغة DXF أو تكون حتى عليه صورة فوتو، يعني صورة عادية، بحيث أي نجار ممكن يسحبها من الطابعة ويقطعها ممكن بمنشار الآرتك، أو الجماعة اللي عنده ممكن CNC راوتر ممكن يدخلوا الفايل طوالي ويقصوا عليه MDF 18 الأبعاد. يعني ضروري تكون على MDF 18 باعتبارها أقوى وأمتن، والأبعاد كلها خديتها على هذا الحجم وعلى هذا السايز. فياريت لو حد عنده ممكن، خصوصا الأطباء والدكاترة، لأن ممكن دكتورة أو اثنين ممكن ما كانوش راضيين على الجهاز أو تسميته بجهاز تنفس صناعي، مانيش عارف ليش. فأي ملاحظة من أي دكتور أو مهندس أو من أي هاوي أو من أي شخص ممكن نستفيدوا بها، ياريت يعلقنا في التعليقات. لوطة، جزاكم الله كل خير ورب يحفظكم إن شاء الله.